Hey guys, how are you? صباحو. الساعة 4:47. وين رايحين؟ 2 1 hot air balloon. أما شنو بالعربي يعني منطاد. It was Rita's birthday ب 25 الشهر، قولوا لها happy birthday. فتالا فاجأتني لأنه كانت من واحدة من أهدافي لهاي السنة إنه أجرب المنطاد، سوت لي أحلى surprise. Thank you قلبي. Nice قلبي. We're so excited. We are. وأكثر شيء طمني إنه دا يقولون ما يخوف، الحمد لله. أنا like someone did skydiving so هاي يعني قمزت من فوق. مش فارقة، ما إذا بدهم يعني بنط عادي. It's okay. هلا حورجيكم المكان اللي وصلنا عليه. هلا وصلنا وعملنا check in، yeah كثير حلو. طبعا بعده بالليل لانه بدنا نطلع على ال sunrise، على شروق مع الشمس. شروق الشمس. فتنا من هنيك، حاسه حالي بايطاليا. كثير حلو المكان على فكره. هيك نرجع هون نفطر؟ ايه رح نرجع، في عنا فطور بعدين. Oh wow، كثير حلو. Oh my God. Vaping and e-cigarettes. عملوا لنا المحاضرة تبع شو لازم نعمل شو ما لازم. هذا الباص هلا حياخذونا فيه على مكان، oh my God، على مكان ما بدنا نطلع بالمنطاد. So stay with us. Put that in physical terms, it's about 260 around the corner here. احلى شيء انه هون بالباص كله اجانب، ما حدا فهمان علينا. عبالي غني، يلا لك تبع. Guys وصلنا. هلا بس بدهم يعطونا، يحكوا لنا ساعتين عن شو بدنا نعمل. Make his way all over the trailer to get back on that side. هلا حيشغلوا. Oh my God، كثير كبير. Oh my God، هي السلة اللي حنقعد فيها. هلا لك شو لابسين؟ جمدنا. Wow ريتا. كتير كبير صليب. Okay هلا بدنا نطلع، بشوفكم فوق جوا. وين طالع هاد؟ شو عم يعمل؟ Okay بلشت تطلع الشمس وهلا بحس رح نمشي. Pockets. Like that. Alright. Oh my God, already طلعنا. It's so easy. منا على الأرض. ليش خايفة؟ لأنه الارتفاع، أنا أخاف من الشيء. Enjoy اللحظة، بعدين فكري بالخوف، بعدين بس ننزل فكري أنا مجنونة شو كنت عم بعمل فوق. حاليا ارتفاع 850 متر. هلا عم يقلنا انه صرنا بارتفاع 1000 متر. Oh my God. أشرقت أشرقت. هاي الشمس اللي بحياتي، هاي أحلى شمس منورة كل حياتي. أنت قمر حياتي. Oh my God guys، ليكوا البيوت، فيلا هي مو بيت. السيارات مثل بلشنا نهبط. ما بعرف ليش تذكرت يومي وقت تكون عم تحط، عم تعمل بشعرها، شوفوا ال volume، ما يعني ما مش بتعمليه وبيهبط. هلا نحن عم نهبط. Oh my God، كثير قربنا. عم يفتحوا هي اللي فوق. Wow، نزلنا، هدول بعدهم عم ينزلوا. شوفوا قديش كبير. I think رح نفوت لجوا، so تعالوا. Okay حنفوت لجوا. Oh my God, oh my God, that's so nice. طالع هيك. اجينا نمشي على البالون من برا مشان ننفسه كلياتنا، فهيك عم نعمل. بعدين عم نمشي عليه، ما نفسنا. Oh my God, wow. رجعنا على المكان اللي طلعنا منه، بس هلا طبعا الصبح so مبين اكثر. هي طاولتنا، هلا عنا فطور. So وصل الاكل. So طلبنا افوكادو مع جبنه، ما حبيت شكلها صراحه، ان شاء الله تكون طيبه. طبعا ريتا نفس الشيء. هي my apple juice وهي ريتا orange juice. طلعنا من هنيك واخذت ريماس تقريبا شي 50 دقيقه لرجعنا. هلا اجينا لحتى نفطر لانه الفطور ابدا ما كان بيتاكل، ما قدرنا ناكل ولا لقمه. So اجينا عم نفطر فطور تركي. So تعالوا نجيب شو عم نفطر. صار عندنا شاي، menemen، شاي again and gözleme, cheese and Spanish. ما بعرف اذا بتعرفوا بس انا بحكي تركي، ما بعرف اذا خبرتكم. Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Nasılsınız? هلا عم بحكيكم من الشغل، رجعنا على البيت بعد ما خلصنا فطور وجهزت حالي وهيك اجيت على الشغل. هلا انا بالشغل للاسف عم باكل كوكيز. كثير انبسطنا وكثير حلوه كانت. اذا موجوده عندكم بالبلد اللي انتم فيه وبتقدروا تسووها سووها، كثير حلوه ما بتخوف ابدا والله العظيم. يعني من وقت ما كنا صغار كنا على طول هيك نشوف المنطاد، ما كنت اتخيل ولا مره انه ممكن عن جد اركب فيه، بس انه wow ال experience كثير حلوه. رح اخلص شغل وروح على الجيم، ارجع على البيت ونام شي 18 ساعه لانه كثير تعبنا. اتمنى تكونوا حبيتوا الفيديو. I love you so much. لا تنسوا تعملوا subscribe وتحطوا like وتحطوا لي comments حلوين مثلكم، وكمان رح احط لكم الانستغرام والسناب شات والتيك توك كلهم هيك اسمي مكتوب فيهم. So anyways, I love you so much. رح اشوفكم بالفيديو الجاي ان شاء الله. Bye.